السلام عليكم. درت لكم هذا الفيديو اللي سجلته الكاميرا ديال الطوموبيله ديالي، ديال واحد الطاكسي بيض، مجرمين هما الطاكسيات بيضين، كيفاش انهم يحسبوا براسهم فوق القانون ولا ناس ماشي طبيعيين. شو هاد مول الطاكسي بيض ها هو اللي على اليمين ديالي، شو واش غادي يلبس هاد مول الموتور. بغا يطلع فوق التروطوار، ها المخالفة الأولى وغادي يزيدها، غادي يهرب. ها ال matricule ديالو راه باين. غادي يهرب. المخالفة الثانية، المخالفة الثالثة هو غيطلع sens interdit، هادشي ديال الميريكان. بغيت نقول لكم هاد البلاصة حدا بريكوما ديال عين سبع بالضبط، في تيزادو طاكسيات ديال البرنوصي. نشكرك على حسن المتابعة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.